الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بك. النهارده احنا بنتكلم في موضوع ما حدش بيتكلم عنه في الاعلام العربي كله غيرنا، اكسكلوسيف في موضوع مهم للغايه، واعتقد ان انتوا لازم تعرفوه لانه في ناس كتير فيكم لسه ما تعرفش. احنا هنتكلم ازاي عن الشخير النهارده وعن اشياء اخرى. ضيفي العزيز هو القيمه العلميه الكبيره والاسم الكبير في هذا المجال، واحد من الضيوف اللي بنعتز جدا بوجودهم معانا، واضاف لنا اضافه هائله هو طبعا الاستاذ دكتور هشام ابراهيم. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا بيك يا دكتور ايمن. الحقيقه انا سعيد جدا بزيارتك لينا، وخصوصا انك اضفت لنا اضافه هائله في هذا المجال، اضافه متفرده وفي نفس الوقت حتى منطقه في الطب الثقافه عند الناس فيها قليله شويه، صح كده؟ ده شرف ليا ان وجودي مع حضرتك طبعا. ولما تكون كمان الاضافه في حته بقيمه علميه زيك، فده بيبقى الاضافه زي ما بيقولوا يعني مباركه. احنا بليزد حبيبي ربنا يخليك. هل هناك علاقه بين الشخير والتعب والارهاق والدوخه صداع؟ كل الابحاث العلميه الحقيقه بتقول في اول سطر فيها ان الشخير والخنقه اثناء النوم اول مشاكله واعراضه هو التعب، الارهاق، الزهق، الكسل، النوم. ده اول سطر بنقراه في كل الابحاث وفي كل المجلدات العلميه. يبتدي بعد كده طبعا هذا التعب يترجم. هو السؤال ليه بيحصل تعب وليه زي سؤال حضرتك الممتاز دون. الحقيقه كلمه السر عندنا الثانيه في موضوع الشخير الاكسجين. قله الاكسجين اللي بتوصل لكل خليه وكل عضو في الجسم هي اللي بتؤثر على الجسم كله وبتخليه ضعيف وهزيل وتعبان. الاكسجين هو سر الحياه، اللي هو ده. تخيل حضرتك قاعد في مكان مغلق ومليان بالناس ومليان، ايه اللي بيحصل؟ بتحس الاول بخنقه، الواحد بيحس بتعب، بيحس بصداع، بيحس ان تعبان. وهو ده بالظبط اللي بيحصل في عيان بينام بالليل وفاكر ان هو بينام، هو ما بينامش الحقيقه. لكن العيان بينام ايه؟ العيان بينام، يعني الابحاث بتقول ان احنا العيان الشخير لو نام 8 ساعات اكشوالي فعليا بيستفيد بساعتين او 3 ساعات من النوم بتوعه. عشان كده بيصحى مرهق جدا، تعبان جدا. معانا بقى فيديو في منتهى الجمال. جبنا عيان وحطينا له قياس الاكسجين في صباعه، وابتدينا نقيس له الاكسجين بتاعه وهو قاعد وهو داخل في النوم، ولما نفسه اتقطع ولغايه وشفنا الاكسجين بتاعه وصل لكام في المية. ده عيان قدامنا بالظبط، حطينا له الاكسجين في صباعه وحطينا له حاجه على بطنه، هي دي اللي بتقيس الاكسجين. اللي فوق كان الاكسجين بتاعه 90، ابتدى يفضل 85 83، طبعا بعد ما ابتدى يروح في النوم ابتدى يبقى 68. كل ده في خلال دقائق. واحد تخيل 60 نسبه الاكسجين 59. طب امتى العيان ده كده ممكن يخش في كوما ويموت؟ ده ممكن لو قل على 50 ده بالظبط كده. بص حضرتك 53 حصل ايه للعيان؟ بص اول ما قرب من 50 حصل له الشرقه وابتدى المخ يبعت اشارات ويقول خد بالك لو فضلت اكتر من كده هتموت، انت داخل فيه غيبوبه. ابتدى ياخد نفسه، رجع اكسجينه 99. عشان كده احنا بنقول الاكسجين بالنسبه لعيان الشخير وهو ده التارجت بتاعنا والهدف بتاعنا من اجراء العمليه. الهدف بتاعنا من اجراء العمليه ان احنا نشوف الاوبستراكشن او السده موجوده فين في مجرى التنفس بتاعه، ونبتدي نفكها له سواء كان بقى في الانف، سواء كان في الحلق، سواء كان في منطقه الحنجره او فوق الحنجره. نورتنا وشرفتنا واسعدتنا بحوارك العلمي وكاريزمتك الرائعه. يعني زي ما قلت لك احنا محظوظين جدا بوجودك معانا، لانه اولا قيمه علميه معروفه وكبيره جدا، بالاضافه للموضوع ما حدش بيتكلم فيه في العالم العربي رغم انتشاره، فاحنا متفردين. ده اكسكلوسيف بقى. حاجه ثالثه المهمه جدا كاريزما، يعني كمان طريقه طرح الموضوع فيه كثير جدا من الامتاع. انا بستمتع جدا بالاستماع ليك، وده شرف كبير لينا. هذه شرف ليا يا دكتور ايمن، انا متشكر جدا. خليكم مع الناس الحلوه.